طبعا فيديو اليوم عبارة عن تقييم محتويات التيك توك. نقلب بالتيك توك انا وياكم ونشوف المحتوى ونقيمه من 10. يلا نبلش. سيدي هو دعمني. لا سيدي، هي دعمتني. ولكم انتم شغلتكم ما تخلص، جيبوا لي الشاهد. سيدي، انا شاهد. سولف لي شلون صار الحادث. سيدي، راح اشرح لك كله بالتفصيل. لك شنو هاي؟ سيدي شوف، هاي السيارة الصغيرة مال البنية، وهاي السيارة الكبيرة مال الولد، وهاي الفلكة. اجت البنية منا وجا الولد منا، وهنا صار الحادث وترادموا. الله يشهد هيك سيدي. هسه الحادث افتهمناه، هذن النعي شنو؟ سيدي، هاي انا واخوي مبالي الحادث، غير يعني من يشوف الحادث. حاط نعوله لابوك لابو اخوك. يا يما شو وقت نوصل؟ ما بقى شيء، ما راح نوصل. مرحبا بك، ما شغلنا اغنية الياس وشني. محرم. يا يما ليش طق الفرخ؟ حجية، صوتي جاي نسمع. يا يما اكو واحد شي يطس طسه، بس لا سمعنا الحجي يا ربك. والله خلنا نشوف سمعها لو ما سمعها. يقول لك حجي اشتمي شي. شنو ايش قلتي؟ قصدي جاي تسمع حجي. جاي اسمع اخبار. وشو يقولون بالاخبار؟ يقولون بعد اكو طسه لقدام، لازم نروح لا تهديها. يا عزيز، سايقنا نزلنا انفضحنا، زين فضحنا. وليش تعاي مفرططني الكروه. طبعا لا بأس وحلو، بس ما بي واحد ينزع. تقييم 7 من 10. C C C C. فيديو حيل حلو، بس كون الولد ما تأذى اللي وقع بالفيديو. الحلوة بالموضوع انه ابوه او اهله ما تقبلوا الموضوع بشي مزعج، لا بالعكس كانوا يضحكون. تقييم 9 من 10. حلو بس ما يضحك، يعني 6 من 10. تقييم 5 من 10. لك هدي هدي الشال، راح تتحجب. هدي لك هدي الشال الشال الشال. ما أشوف منه أي فايدة، فإذا نحسب على الكوميديا فنعطيه تقييم 6 أو 7 من 10. فيديو خفيف لطيف تسليكي على مود ما أقطع عليكم، والفيديوهات الجاية راح تكون خنفشارية. باي، لا تنسى الاشتراك.